شرف من تلك الخلق نصور بدال نص بيتي واعتبار لكن السجن صدق أخص لا تستهجن أنا مهندس فكار معوض راس هولا طين قص وبعرف تشرب وبعرف مطار معوض راس هولا طين قص وبعرف تشرب وبعرف الضار بعرف نكهته وتراب جفسه ما بنعتبش مش لولو احجار اللي قبله كتار بالشولات قصه وقبل ما يكملوا المشوار طار صديقه المحترم عينيه بص وقال لي بعد صفنة انتصار عطول التعتمي بشر من ترص كنت مصبوب قيد عشرار إذا الزيتون ما بينرص حصه بعمره ما بيحلى الزيت إلا بحط المر من سرور المحترم عينيه بص وكان لي بعد صفنة انتظاره عطول بتعتمي بشر من ترص وكنت مصبور قيد عشراره إذا الزيتون ما بينرص حصه بعمره ما بيحلى الزيت إلا بحص المر تكسر له بأنك شاعر جرارك ملام اسأل الشمس عمضرب كسوفة الشمس ما بخرت أول إنسان العفن بدماغ النخل بالخوفة العفن بدماغ السوس بخاو الزوال وعحبت الصيخ لا تضمن وقوفك يا اخي شكل شكل الباذنجان ما بدي ما بدي كلمه قررت شوفك تعبي من عرق خوفك قنابي فوق الطاوله تخبط كفوفك
مثل الأرمل كرهت قدرها بعد ما اتطلقت من زوجها. بعمرك ما تجي بالمكر ضد
مطرح بطلوعك بهمي وصغائي بتلك النمل الزئير. ومن ضميره يشيل لفت انانيات حطهم في ضميري.